السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنجبد لكم نيكون D 5200. هذه كاميرا مزيانه، فيها مواصفات اللي هما مزيانين مقارنة مع الثمن ديالها والجودة qualité ديال l'image ديالها. 5200 كتجيب كتشوفوا ال design زوين، فيها كاع les ports اللي تحتاج، port micro، port mic، port HDMI، l'AV out فين transférer l'image ديالك. l'écran ديالها fixe. بالنسبة للناس اللي كيبغيو l'écran ديالها fixe، راه l'écran كتحكم فيها، l'écran ديالها fixe. l'écran ديالك كيف ما l'écran ديالك تتحرك، عفوا، l'écran ديالك تتحرك، تقدر تتحكم فيها، تبدل. كاميرا مزيانه بالنسبة l'écran ديالها. la carte mémoire، فيها port ديال la carte mémoire في الجنب. كاميرا زوينه، واحد ال design اللي تا هو زوين، الحجم ديالها مناسب بالنسبة لكاع الناس اللي كيبغوا كاميرا صغيره، جات متوسطه الحجم. بالنسبة فيها كاع les modes اللي غتحتاج، modes كاملين فيها. الكاميرا كتجينا ب 18-55 اللي هو objectif standard، فيها 24 mégapixels، ISO من 100 حتى 12800، فيها 24 mégapixels، الفيديو full HD، تقدر تصور حتى ب 60 frames. بالنسبة للفيديو ديالها تقدر تصور حتى ب 60 frames. qualité ديالها زوينة لا في la photo ولا في la vidéo، وفيها ثمن مناسب. الثمن ديال هاد الكاميرا اللي هو 3500 درهم، مواصفات اللي هما مزيانين. حتى النيكون راه كتصبر، هذيك كتصبر الخدمة بزاف، و l'écran ديالها راه كما بغيتي تحركها تحركها، بغيتي تصور vlog، بغيتي تصور اي حاجة، بغيتي تصور تكون تصور بلا ما تشوف راسك، تقدر تتحكم في l'écran ديالها كيف ما بغيتي. بالنسبة الكاميرا الجودة ديالها مزيانه، جوده الالوان واعرة، شوفوا اللي كتعطي qualité ديال كتعطي qualité واعرة. واخا كنصور بالتليفون دابا ما غيبانش لكم داكشي مزيان، mais الجودة ديالها ديال الالوان راه واعرة. النيكون معروفة بهاد القضية، عليها كتلقى بزاف ديال الناس كيخدموا la photo بالنيكون، على هاد القضية ديال ان كيكونوا فيها الالوان زوينين وتكون ال qualité ديالها مزيانه. واخا كتاخذها بثمن ناقص شوية، كتلقى انك توفر لك واحد الجودة اللي هي مزيانه. بالنسبة للكاميرا الشدة ديالها في اليد كتجي فحال هكا، الشدة ديالها صغيرة. هنا ملي كتصور الكاميرا ديالها تصلح للناس اللي بغاو ياخذوا شي qualité مزيانه، يلاه بادين في les photos ولا les vidéos، ما عندهمش budget اللي هو طالع بزاف، يكون عندهم budget 3500 وكيبغيو كاميرا مزيانه. و les objectifs ديالها بزاف الناس كيسولوا، كيقول لك اول حاجة les objectifs واش موجودين ديال هاد الكاميرا. مع les objectifs واحد الحاجة اللي مهمة بانك من بعد تبقى تبدل les objectifs. نيكون اي objectif بغيتي غتلقاه، نيكون les objectifs كتوفر les objectifs باثمنه اللي هي رخيصة، و l'objectif راه موجود في اي بلاصة تقدر تلقى l'objectif ديالو. l'objectif داير فيها اثمنه مناسبة، هما les objectifs ديال كانون خصوصا ديال هاد ال reflex كيكون فيهم ثمن مزيان، عكس les objectifs اللي كيكونوا طالعين شوية في الثمن ديال كاميرات اخرين. مثلا فحال les caméras ديال les نيكون série Z والكانون RF و les objectifs ديال M mount، هذوك باقيين قلال شوية. على كتلقى الناس كيخدموا بزاف ب l'adaptateur، وباش كتخدم l'adaptateur راه كتمشي لك الدقة ديال ال focus، كيمشي كتقال لك الكاميرا، المهم عنده سلبيات وعنده ايجابيات. اما تركب les objectifs direct في هاد les reflex، حيت هما خرجوا الشركات خرجوا بزاف ديال les objectifs، وهاد les appareils راه كيبداو من مده هما كيخرجوا les objectifs، donc عندهم واحد السلسلة اللي هي كبيرة ديال les objectifs، وكيكون الثمن مزيان. باش كتعرفوا الحاجة كتكون كثيرة كيكون الثمن فيها مزيان، عكس الحاجة اللي كتكون قليله. هادشي اللي كان على نيكون D 5200. بالنسبة la livraison راه كاينه في المغرب كامل، اللي بغى شي حاجة ما لي غير كونتاكتينا. السلام عليكم.